سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله سبحان الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن وافترضت على عبادك فيه الصيام وارزقني حج بيتك الحرام في عامي هذا وفي كل عام واغفر لي تلك الذنوب العظام فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا علام. اللهم صل على محمد وآل محمد